السلام عليكم الاخوات. نهاركم مبروك. اليوم ان شاء الله غنديروا التتمه ديال هاد التقشيرات ديالنا اللي كنا بدينا مع بعض. كنا درنا هاد الجزء الاول ديال هاد الامام، ودرنا جزء ديال الصدفات، ودرنا دابا هاد الجزء اللي خدمنا ديال الاعمده اللي غنوصلوا بهم حتى القدم. انا خدمت العبار ديالي حتى بقات لي تقريبا شي 2 سطوره على باش نسد هنا وحبست. غنوريكم الطريقه ديالتي بعدا، نوريكم فين انا حبست الخدمه. نتوما كتشوفوا تقريبا باقي ليا 2 ديال الاسطر باش نسد الخدمه ديالي، واحد 2 ديال السطوره، مع العلم ان هاد السفره مازال كتيري. شفتوا واحد 2 سطوره وغنسد الخدمه ديالي، يعني 2 سطور من هنا و 2 سطور من هنايا باش غتجمع. خليت هاد 2 سطوره باش نجمعوا هاد البلاصه ديال القدم من التحت باش تجي مجموعه. دابا غنبداو على بركه الله. اللي خدم معايا نفس المقاس اللي خدمت، يعني هذا اللي كيلبس الرجل اللي كتلبس 37 38 حتى ل 39، غادي يلقى هنا عنده 36 عمود. هنا غيكون عندكم 36 عمود، فالدوره كامله هنا غيكون عندكم 36. حنا دابا غادي شنو غنديرو باش نصايبوا هاد الدوره ديال القدم من التحت. هاد 2 سطور اللي كاينين اللي غنخدموا اللي بقاو، غادي نخدموا 15 عمود. غنطلعوا بجوج سلسلات الاولين وغادي نخدموا في نفس المكان عمود، من بعد غادي نمشيو نكملوا السطر حتى نوصلوا ل 15 عمود. انا خدمت 15 عمود هنا كيف ما كتشوفوا. من بعد اشنو غندير؟ غنخدم 6 ديال الغرز حشو. الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، ودابا سادس غرزه حشو. من بعد غادي نرجع نخدم 15 عمود ديالي اللي بقاو، غادي نخدم 15 عمود اخرين. من بعد ما ساليت 15 عمود ديالي الاخرى، نتوما كتشوفوا هاد المنطقه ديال القدم كيفاش دخلات، غيبقى لي سطر اخر. غادي نطلع بجوج ديال السلسلات وندور العمل ديالي ونخدم عمود في نفس المكان، ونكمل نخدم 15 عمود الاولين. نخدم 15 عمود حتى نوصل لهنايا. بعد ما ساليت 15 عمود ديالي، غادي ندير في هاد 6 غرز هادو اللي درنا غرز حشو، غادي ندير فيهم التناقص. غادي ناخد الغرزه الاولى مع الغرزه الثانيه، ويكون عندي 3 الغرز فوق من الكروشي، غنخرجهم ب3. غادي ناخد عاوتاني الغرزه الاولى مع الغرزه الثانيه ونخرجهم ب3. كذلك بقاو لي 2 غادي ندير فيهم التناقص هكا. شفتوا البلاصه كيفاش كتجمع؟ صافي. من بعد غادي نكمل 15 عمود ديالي الثانيه كامله عاديه. من بعد ما ساليت السطر ديالي هكا كما كتشوفوا كامل، هانتوما شوفوا هنا كل دائري مبقاش مسطح. شفتوا؟ دابا غادي نقلبوها على الدار ديالها هكا باش نخيطوها. غادي ناخد الجهتين بجوج وغادي نبدا ندير منزلقه. ناخدو هاد الغرزه هادي مع المقابله ليها في الجهه الاخرى بغرز منزلقه. ناخد الغرزه الثانيه منزلقه، ناخد غرزه من هاد الطرف وغرزه من هاد الطرف ونديرو منزلقه.
حتى نخيطو العمل ديالنا كامل. اللي بغيت يخدم بالخيط والابره ماشي مشكل. هكا نبقاو غاديين بالمنزلقه حتى نسدو هاد الطرف كامل. هي من بعد ما فينيت الخدمه ديالي، شوفوا الخلف كيفاش كيجي دائري، كيجي زوين. دابا غادي نديرو هاد الجزء هذا الفوق، غادي نبداو ان شاء الله من الصدفات. غادي نبداو من هاد الصدفه هذه الاولى، غادي نطلعوا فوق منها بصدفه. نطلعوا 3 ديال السلسلات، من بعد غادي ندير عمود وغادي ندير سلسله وندير 2 الاعمده. هادو 3 السلسلات الاولين كيعوضوا ليا العمود الاول. 3 السلسلات الاولين كيعوضوا ليا عمود عفوا، وعمود ثاني سلسله 2 الاعمده. هاد الخيط نخليه هنا تنخفيه بالابره. من بعد غادي ندير سلسله وغادي نمشي للصدفه الثانيه، نخدم فوق منها صدفه 2 الاعمده، سلسله 2 الاعمده هكذا. من بعد غادي ندير سلسله وغنتقل لهذا المكان، نخلي هذا العمود، شوفوا معايا، غادي نخلي هذا العمود الاول لهنا وغادي نمشيو للعمود الثاني وغادي نديرو فيه مروحه. العمود الاول، العمود الثاني، سلسله وجوج الاعمده. من بعد غادي ندير سلسله وغادي نخلي هذا العمود هذا وغادي نمشي للعمود الثاني، غنخدم فيه كذلك مروحه 2 الاعمده، سلسله 2 الاعمده. غادي ندور على الشكل ديالي كامل، يعني التقشيره ديالي كامله غندور عليها هكا، نخلي هذا العمود ونمشي للعمود الاخر وندير 2 الاعمده، سلسله 2 الاعمده. غادي ندور عليها كامله ومن بعد نتلاقاو باش نديرو السطر الاخر هكا. غدورو عليها كلها حتى توصلوا للصدفه الاولى. من بعد ما درت عليها كامله بصدفات، هنا بغيت نوريكم كيفاش غنبداو السطر الاخر. ملي غادي نسالي اخر صدفه عندي وغادي ندير السلسله ديالي، غادي نجي لهنا لثالث غرزه، ثالث سلسله في هاد 3 سلاسل، وغادي ندير غرزه منزلقه هكا. نتمنى تكون واضحه لكم. دابا انا خصني نبدا البدايه ديالتي في هاد صدفه ثاني. غادي ندير غرزه منزلقه في العمود الثاني هكا، ونمشي ندير غرزه منزلقه في الفراغ صافي. وغادي نبدا الصدفه ديالتي جديده، 3 ديال السلسلات، عمود، سلسله، 2 ديال الصدفات ديال الاعمده. ندير سلسله ونمشي للصدفه الثانيه نخدم صدفه. دابا غادي نبقاو نخدمو فوق كل صدفه صدفه، صدفه سلسله، صدفه سلسله، صدفه سلسله، حتى ندورو بها على هاد القياس اللي بغينا كامل. هنا درت 1 2 3 4، درت 4 ديال الادوار ديال الصدفه. غنخدم ان شاء الله هاد 4 ديال الادوار ديال الصدفه ونخدموا مع بعضياتنا هاد السطر الاخير ونكونوا سالينا هاد التقشيرات ديالنا. من بعد ما سالينا 4 ديال الاسطر ديالنا ديال الصدفات، غادي نديروا هاد الشكل اللي دايرين هنا، غير ندير اعمده. هذا عندكم يعني اختيار، داك التزيين كيبقى يعني اختياري. المهم نخدموا على هذا اللي درت انا، نخدموا مع بعضياتنا.
كيف ما ساليت هنا في 3 سلاسل غادي نمشي ندير منزلقه ونعاود ندير منزلقه في الفراغ ونطلع ب3 ديال السلسلات في نفس البلاصه. نخدم 3 الاعمده في نفس هذاك الفراغ ديال الصدفه. 1 2 3. من بعد غادي نمشي مباشره للصدفه الثانيه السلسله ديالها وندير فيها غرزه حشو. نطلع ب3 ديال السلسلات ونخدم 3 ديال الاعمده في نفس السلسله. 3 هكا. مباشره غنتقل للصدفه الاخرى وندير فيها غرزه حشو. من بعد نطلع 3 ديال السلسلات 3 ديال الاعمده في نفس المكان ديال هذيك السلسله ونمشي للصدفه الاخرى غرزه حشو 3 ديال الاعمده. شوف دابا غنكملها كامله ندور بهاد الصدفات كاملين ندير لهم نفس الشكل. غنكمل دابا هذا السطر الاخير ديال هذا التزيين ديالنا. درت واحد العدد من السلاسل غادي ندخلهم هنا، يعني ندخلهم في هذا الفراغ، تدخلوا هنا وتخرجوا من هنايا، تدخلوا هنايا وتخرجوا من هنا باش تحصلوا على هذا الشكل. هذا الشكل باش يتجمع لكم من هنايا التقشرات ديالكم يبقاو مجموعين، واخا يتيراو غيبقاو مجموعين من هنايا. هكذا نكونوا سالينا هذا الموديل هذا ديالنا، وان شاء الله يكون عجبكم ونكون توفقت في الشرح ديالو. واي تساؤلات مرحبا، ونتلاقاو ان شاء الله في موديل اخر.